السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي الكرام، 8 سنوات من الحرب والدمار والقتل والاقتتال والقصف المتواصل لطيران التحالف العربي، ما قام به الحوثي من استعراض لقوة جديدة ليس مبشر بالخير، وإنما مبشر بهلاك الجميع. اليوم ميليشيا الحوثي تثبت للعالم بأنها انتصرت على دول التحالف، خاصة انتصرت على دول التحالف. أما دور الانتصار على اليمنيين قادم بعد 8 سنوات. شاهد العالم ما قام به الحوثي من عرض عسكري مهيب، سواء كان الاستعراض حقيقي أو كان وهمي. فلا أحد يستطيع أن ينكر بأن الحوثي بهذا الاستعراض والعرض المهيب يحاول أن يثبت للعالم بأنه دولة، وأنه قادر على المناورة والمساومة والاستمرار والتصدي والهجوم. يصور للعالم بأنه قادر أن يصنع المعجزات. صحيح بأن أي طرف يستطيع أن يحشد كأفراد كقوة عسكرية على الأرض، ولكن الفرق كبير وشاسع ما بين العرض لحشد في الميدان وعرض سلاح نوعي. التحالف حاول بكل جهد وبكل ما يملك من أساليب على أن يختصر قوة الجيش الوطني أو دعمه للجيش الوطني بسلاح نوعي، سلاح خفيف. أما إيران نجحت، وهذا دليل واضح بأن إيران دائما تقف بكل قوة وحزم مع أدواتها، بدعم سخي، بدعم بالخبراء، دعم بالسلاح، دعم بالتدريب والتأهيل. وما هو حاصل اليوم أمام مرأى ومسمع العالم. وهذه رسالة واضحة للتحالف بقيادة المملكة العربية السعودية من ميليشيا الحوثي على محافظة الحديدة، بناء على اتفاقية السويد، يعني متوقفة بشكل كلي من الهجمات العسكرية أو تحريرها. ولكن الحوثي استطاع أن يكسر هيبة التحالف في هذا العرض المهيب، عرض عسكري لا أحد يستطيع أن ينكره. وفي محافظة الحديدة ميليشيا الحوثي حولت ميناء الحديدة إلى ثكنة عسكرية، إلى ورش للتأهيل الأسلحة، للتصنيع. حولت الميناء إلى استقبال السلاح. العجيب في الأمر، يدخل السلاح عبر سفن أو زوارق أو بواخر إيرانية أمام مرأى التحالف. التحالف لا أحد يستطيع أن ينكر بأنه مسيطر على البحر والبر والجو الجمهورية اليمنية، ولكن استطاعت إيران اختراق هذه الهيمنة الخليجية، اختراق صفوف
الرقابة أو الحزام، الحزام البحري للملاحة البحرية الخليجية بقيادة المملكة العربية السعودية. حاولت إيران بكل ما تملك من وسائل لإيصال الأسلحة النوعية والصواريخ والخبراء والمواد التابعة للتصنيع الحربي إلى الحوثيين بكل ثقة وجدارة، بينما المملكة العربية السعودية لم توثق في تسليم بعض الأسلحة للجيش الوطني. الحنكة والدهاء الفارسي ما زالت إيران تستخدم الدهاء والحنكة الفارسية بكافة الأساليب، بينما الغباء الخليجي هو من أوصل اليمن إلى هذا الحال. أوصل ميليشيا الحوثي إلى أنها تتجرأ بكل فخر وشموخ استعراض قوة عسكرية جبارة. كثير من المحللين وكثير من المراقبين يحللوا بأن ما قام به الحوثي من عرض عسكري فهو عرض وهمي. نحن لا نتكلم إن كان حقيقة أو وهمي، نتكلم عن ثقة الحليف وإخلاصه لأدواته. هل إذا كانت المملكة العربية السعودية مخلصة مع خروج اليمن من هذه الحرب والحفاظ على أمنها واستقرارها ووحدتها، هل كان يستطيع الحوثي اليوم أو يتجرأ أن يقيم استعراض للقوة في الحديدة؟ دليل على أن الحوثي يستهزئ ومستهزئ للسعودية ودول الخليج. بلا شك بأن الأمم المتحدة لها يد ولها باع طويل، لأنها هي من وقفت حاجز الصد أمام تحرير الحديدة. واليوم الحوثي يقيم العرض العسكري في الحديدة. هناك تساؤلات كثيرة: كيف وصلت هذه الأسلحة إلى الحديدة؟ والغريب في الأمر بأن الممرات المائية مشتركة فيها مصر، أمريكا، والكثير من الدول من ضمنها المملكة العربية السعودية، ولذلك وصلت الأسلحة وصل فريق الخبراء. ميناء الحديدة أصبحت ورشة متكاملة. ميليشيا الحوثي عرضت أسلحة لم تعرضها من قبل: صواريخ متطورة، طيران مسير، ألغام بحرية. عرضت كان عرض مهيب شاهده العالم كامل. الغريب في الأمر متى ستصحو المملكة العربية السعودية من سباتها. المملكة العربية السعودية اغترت بأموالها وستنكسر بسبب غرورها بأموالها. الآن السعودية تفرغت للعب في الأوراق في الجنوب، وتحاول أن تظهر بأنها ستنجو
منها يعني من تهور ميليشيا الحوثي. ميليشيا الحوثي لا تؤمن بالسلام ولا تؤمن بالهدنة. ميليشيا الحوثي كل يوم خروقات في كافة جميع الجبهات. ميليشيا الحوثي ما قامت به مؤخرا في محافظة تعز كان كافي لإشعال كافة الجبهات ردا على ما قامت به ميليشيا الحوثي من خروقات. ولكن التحالف لديه سياسات ضد نفسه، وهذه هي المشكلة. هل يعقل بأن تقوم ميليشيات متمردة، ميليشيات مصنفة من ضمن قائمة الإرهاب بهذا العرض أمام مرأى ومسمع العالم؟ ولمن هذا العرض؟ إذ لم يكن هذا العرض موجه رسالة للمملكة العربية السعودية، فهو موجه أكيد وحتمي لأبناء الشعب اليمني الذي يعني الرافضين لمشروع الحوثي وهيمنته. إيران لا تهتم للشأن اليمني أو للشأن السعودي، وإنما تحاول بكل ما تستطيع أن يعني تعزز ثقلها وحضورها في اليمن والدعم السخي بالسلاح بالنفط إلى يعني لميليشيا الحوثي من ناحية، ولرسالة للمملكة العربية السعودية بأن إيران حاضرة وستستخدم هذه الأسلحة وهذه القوة وهذا الحشد متى ما أرادت. والرسالة الأخرى هي لقتل وضرب كافة القوى الوطنية التي ترفض يعني مشروع ميليشيا الحوثي في اليمن. الحوثي يعني كل يوم يخترق الهدنة في كافة الجبهات، والمملكة العربية السعودية لم تحرك ساكن. المملكة العربية السعودية لا يهمها، ويهمها بأن حدودها ومناطقها آمنة، يهمها وقف الطيران المسير من قبل الحوثي. أما الشأن اليمني فلا أهمية للمملكة العربية السعودية لذلك، بالرغم بأن المملكة العربية السعودية هي من فرضت الهدنة على الجميع، ولكن الهدنة بالحقيقة هي من طرف واحد، من طرف الجيش الوطني والشرعية. أما الحوثي لا يعترف بالمملكة ولا بهدنة المملكة، وإنما هو استغل هذه الهدنة من ناحية واحدة، مستفيد من تحليق الطيران في الأجواء اليمنية، الطيران السعودي. لهذا السبب الحوثي الآن يشتغل بكل وتيرة، يستغل الوقت، يبني قوة، يعني يدرب، يشتغل في التصنيع، يشتغل في التطوير، يشتغل في الإعداد، يشتغل. وهذا الشغل والإعداد لليمنيين. ميليشيا الحوثي ضمنت المملكة العربية السعودية، لا قصف، لا طلعات جوية، ولكن هو يعد العدة للإطباق على اليمنيين. مشكلة اليمنيين بأنهم ما زالوا لم يستوعبوا الدرس. خلال 8 سنوات لم يستوعبوا الدرس. إلى متى سنظل
معولين على الآخرين، بينما نحن قادرين أن نلعب الدور ونحشد القوى ونتحد ونطهر اليمن شبرا شبرا. بخصوص العرض العسكري للقوى البشرية على الأرض، جميعا يتذكر ما حصل في مارب لميليشيا الحوثي، وجبهات مارب التهمت أكبر من هذا العرض، التهمت كافة الحشود لميليشيا الحوثي. ويعني هذا العرض العسكري الآن هو مجمع من كافة المحافظات، من كافة الجبهات والمحافظات التي هي تحت سيطرة ميليشيا الحوثي، بما في ذلك طلاب المدارس والجامعات. ولكن يعني رغم ذلك القوة البشرية ليست معيار ولا مقياس لما حصل لميليشيا الحوثي سابقا. المشكلة هي في عرض الأسلحة. عرض الأسلحة هي رسالة لمن؟ إذا كانت ميليشيا الحوثي كل يوم تطلق الصواريخ البالستية على محافظة مأرب عشوائي على المدنيين، فهذه الصواريخ التي عرضت كلنا نعلم بأنها لن تتجه ولن تخترق حدود المملكة العربية السعودية، وإنما هي موجهة لليمنيين. إضافة إلى ذلك الألغام البحرية هذه هي خطر على الملاحة البحرية بشكل عام. من متى الأمم المتحدة قد حلت مشكلة في الشرق الأوسط؟ لم تحل أي مشكلة، وإنما القوة هي التي تحل المشاكل. القوة هي من تحل المشاكل. الحوثي الآن يظهر نفسه بأنه قوة وإنه دولة، وإنه يعني على إنه يستطيع أن يحقق أهدافه التي وكلت إليه من إيران في أي وقت، في المكان والزمان المحدد الذي بيحدده. اليمنيين أو العالم عندما يشاهد ما قام به الحوثي يعلم بأن الرسالة هي موجهة لهم، ولكن لن تأمن المملكة العربية السعودية، ولن يأمن دول الخليج دام ميليشيا الحوثي المصنفة إرهابيا تملك هذه القوة وتملك هذا السلاح. ميليشيا الحوثي مصنفة إرهابيا وتمتلك أحدث أنواع الأسلحة وأكثر فتكا وقوة. ميليشيا الحوثي تحشد وتدرب أمام مرأى ومسمع دول الخليج والعالم كله. إذا كانت المملكة العربية السعودية هي الراعية الرسمية للهدنة وتحترم قراراتها وتحترم مبادئها، فمن الأولى أن لا يقام مثل هذه الاستعراضات أو الحشود. ولكن المملكة العربية السعودية بالدرجة الرئيسية هي تهم مصالحها فقط، بسبب غرورها بأنها قادرة تلعب الدور بأموالها. هذه هي المشكلة. متى يفهم اليمنيين
عندما نقول بأن ميليشيا الحوثي أثبتت بأنها قوية وبأنها قادرة، فهذا فعلا يعني حقيقة. ميليشيا الحوثي أصبحت رقم صعب عند مناصريها، عند داعميها، عند المؤمنين بفكرة ميليشيا الحوثي أو المؤمنين بمشروعهم. وهم ينظروا الآن إلى أو كثير من الشعوب العربية ينظروا بأن الحوثي أصبح قوة ودولة فرضت نفسها على أرض الواقع، بما أنه بالحقيقة ميليشيا الحوثي يعني هذه الحشود التي عرضتها في الحديدة، القوة البشرية والكتائب والزخم الإعلامي، والله لن يستطيع الصمود أمام أبطال الجيش الوطني ساعات. تقارير دولية نشرتها مواقع إخبارية كبيرة لما حصل من انتكاسات وهزائم لحشود ميليشيا الحوثي في جبهات مأرب، في الكسارة، في البلق، في تعز، في كل مكان. المشكلة لماذا إيران بهذا الصلف وهذا الدعم وهذه القوة تمكنت من إيصال الرسالة للمملكة العربية السعودية بكل جدارة وثقة، بينما المملكة العربية السعودية لم تستطيع توفير أبسط الأشياء للجيش الوطني. ثمان سنوات مخازن ميليشيا الحوثي قصفت، ورشها الورش ورش التسليح قصفت، مخازن ومنشآت الحوثي قصفت، والنتيجة ما ظهر أمام العالم في الحديدة في العرض المهيب. السعودية أخفقت في كل المجالات، أخفقت في بناء الشراكة بين القوى الوطنية، أخفقت في الدعم الحقيقي والنية الصادقة، أخفقت في توحيد الكلمة فيما بين دول مجلس التعاون الخليجي، أخفقت في الوقوف مع الشرعية وإعادة الشرعية واختيار الرجال المخلصين الصادقين، أخفقت في حربها بالدخول مع ميليشيا الحوثي، لأنها من البداية لم تكن صادقة ومخلصة من البداية، عكس ما تقوم به إيران. إيران تدعم بكل ثقلها، تدعم بكل إخلاص، تحاول أن تجعل أتباعها دائما في الصدارة، في صدارة المواقف، بدعمها وإيمانها بالقضية. عندما تكون القضية متصدرة من العمق، تجد دائما القضية تكون في الصدارة. ميليشيا الحوثي هي منفذة لقضية إيران، ولكن المملكة العربية السعودية ليس لديها قضية في اليمن، ولا يهمها اتفقوا اليمنيين أو اختلفوا، لا يهمها مصالح اليمن، لا يهمها أمن واستقرار اليمن أو ثبات اليمن أو سلامة اليمن. همها الوحيد
هو التباهي أمام العالم بما تملكه من ثروة، بما تملكه من تحاول أن تظهر نفسها بأنها هي الراعية لما يدور في بعض الدول، بأنها هي المصلحة وهي المتولية، ولكنها فشلت فشل ذريع أمام سياسة إيران. المملكة العربية السعودية ودول الخليج صفر. تجد السياسة العميقة والنهج الإيراني يطبق في الإمارات، كذلك الإمارات دعمها لحلفائها، دعمها للقوى التي متواجدة على الأرض دعم حقيقي وسخي، وقادين في دعمهم، عكس ما تقوم به السعودية. السعودية تتآمر على نفسها وعلى سياستها بنفسها. السعودية دائما تحاول أن تكسر من يقفون معها في كل دول العالم بسبب سياسة التشكيك، سياسة التخوين، سياسة عدم الثقة. أين المشكلة إذا سلمت السعودية أسلحة نوعية وأسلحة ثقيلة للجيش الوطني؟ أين المشكلة؟ مقارنة بما سلم للمجلس الانتقالي من دعم سخي أسلحة ثقيلة ومتطورة من دولة الإمارات. كيف للسعودية أن تشاهد هذا العرض العسكري وهي محتكرة للسلاح على مستوى الذخيرة؟ لم يعني تدعم الجيش الوطني بالدعم الحقيقي. كيف للجيش الوطني أن ينتصر ويحقق انتصارات والمملكة العربية السعودية لم توثق الثقة الكاملة ببناء الجيش الوطني؟ مستحيل. بينما إيران يشاهد العالم كله دعم إيران لميليشيات الحوثي. العالم كله يشاهد العرض العسكري. من أين هذا السلاح النوعي والسلاح الحديث والسلاح المتطور؟ من أين أتى هذا لميليشيا الحوثي؟ ولكن إيران بحنكتها وذكائها وأهدافها تقول للعالم نحن حاضرون في خاصرة المملكة العربية السعودية. بينما السعودية لم تستطيع أن تثبت للعالم بأنها حاضرة بدعمها للجيش الوطني، للشرعية اليمنية، أمام إيران. المملكة العربية السعودية تتآمر دائما. المملكة العربية السعودية تتآمر على سياستها بنفسها. تآمرت على سياستها في لبنان، في العراق، في سوريا، في ليبيا، في اليمن، حتى في الدول الإسلامية دائما تنتكس بسبب غبائها وسياستها سياسة التباهي. تكتفي بالاسم. المملكة العربية السعودية تكتفي دائما بالاسم، بأنها حاضرة بالاسم. بينما إيران حاضرة بالقوة، حاضرة على الأرض، حاضرة بالخبراء، حاضرة في الإعداد، في التصنيع الحربي، في الدعم العسكري، في كل شيء. 8 سنوات كفيلة بأن تأخذ الدروس المملكة العربية السعودية. 8 سنوات تبنى جيوش، تبنى دول، تقام دول وتبنى، تزدهر التنمية. إلا عندنا في اليمن بسبب سياسة المملكة العربية السعودية.
الآن ميليشيات الحوثي قادمة على انتحار في الشعب اليمني. ميليشيات الحوثي تستعرض القوة بتوجيهات من إيران، توجيهات إيران بأن يعني لميليشيات الحوثي بأن تقيم هذا العرض العسكري المهيب. وهذا هو رسالة لليمنيين وللمملكة العربية السعودية، رسالة للملاحة الدولية، رسالة للعالم. ميناء الحديدة بالأساس يعني تحت نظر وتصرف الأمم المتحدة، ولكن الأمم المتحدة لا يهمها يعني من هو الأقوى أو من هو على الأرض أو من هو. لديها سياسة تسمى سياسة خدمية، سياسة خدمية تستنزف دول الخليج بالدعم، هذا هو همها. ولكن دائما مر العصور، اليمن هي مقبرة الغزاة. اليمن من دخل اليمن بقوته وجبروته دائما يخرج منها منكسر ومهزوم. والتاريخ يحكي، التاريخ يحكي مهما طالت الحرب، مهما طال أمدها، مهما طال، إلا أن فكرة وأهداف يعني إيران ستزول، ستنتهي. لا ننكر بما يعني نحن نختلف مع ميليشيات الحوثي فكريا، عقائديا، دينيا. لا نتفق مع ميليشيات الحوثي في هذا المجال، دينيا، ثقافيا، فكريا، يعني لا يمكن نحن نتفق مع ميليشيات الحوثي مهما كان. ولكن لم نجد أو لم نستند على حليف حقيقي داعم مؤمن بقضيتنا ومؤمن بعقيدتنا ومخلص معنا ضد أهداف إيران أو ضد مشروع ميليشيات الحوثي. ويكون يعني لم يصادفنا الحظ بالحليف القوي المؤمن الرافض لسياسة وأهداف ومبادئ وقيم ميليشيات الحوثي. هذا هو. بما أن ميليشيات الحوثي يعني صمدت وقاومت بسبب أهدافها المتصدرة من إيران والدعم العسكري لا محدود والخبراء، بسبب غباء المملكة العربية السعودية. مشكلة المملكة العربية السعودية لم تثق بسياستها. أولا، السعودية لا تلتفت إلى سياسة بناء سياسة وطيدة لليمن. سياستها في اليمن هي سياسة عابر سبيل ليس أكثر. السعودية تبني سياستها في الدول الراعية والحامية لها كبريطانيا، فرنسا، أمريكا، هذا هم دول الغرب. الدول بريطانيا وأمريكا ضامنت كل الضمان حدود المملكة العربية السعودية، خلاص انتهى. ميليشيات الحوثي استغلت الفرصة وبنت قوة، استغلت وسعت نشاطها بالمجال العسكري، وما حصل من عروض عسكرية هي النتائج. ولذلك نتمنى من الله أن يوقظ الشرفاء والأحرار
وأن يبعث لليمنيين المخلصين القوة والسند، وأن يعني إذا كانت المملكة العربية السعودية سياستها ونيتها لدمار اليمنيين، اللهم أرجع كيدهم في نحورهم. وتحياتي لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.